الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الذين أوتوا الوعد الذين هم خلافة العرب العباد وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فيا أيها الناس واتقوا الله فإن التقوى رجال الطاعات واتقوا الله فإن التقوى رجال الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدع تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم من آيات الذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى من صلى وسلم وسلم كذلك على نبينا الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي أمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه وأكثرهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه وأقرأ علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى سيدي شهيدي أبي محمد الحسن وأبي عبد الله حسين رضي الله تعالى عنه وعلى السيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي كله تفسير البرية زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة رضي الله تعالى عنه وعلى آل بيته المطهرة خصوصا سفينة وعائشة رضي الله تعالى عنهم وعلى عمه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا عباس وسيدنا حمزة رضي الله تعالى عنه والباقية من العشرة المبشرة الذين أسماءهم سعد وسعيد وأبو عبيدة وطلحة والزبير وعبد الرحمن وعلى أمير الحمد والإيمان معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتبعوهم من بعد غرضا ومن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فبحبه يبغضهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في عالم الإسلام اللهم ذل الكفرة والكافرين ومن والاهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم